يعطيكم العافيه شباب. ما علي بنعطلكم شوي. الشباب في الاي تي بلغونا ان في زملاء قاعد يسوون داونلودينج من النت. بس عفوا مديرنا، يعني لو واحد عمل اشي غلط ونزل حاجه مخله بالاداب يعني مش ممكن تعبوه لحاله؟ انا حاسس ان احنا كنا متفاهمين عشان واحد عمل غلطه يعني. هذه قواعد الشغل. حضرتك خالفتها؟ والله ولا خلفتها ولا شيء يعني. هذا بس الشغل يعني، واصلا عمر ما نزلت شيء اونلاين يعني ما. طيب ممكن تخلي الرجال يشوف شغله؟ ستتفهم مشاعر هذا الموظف لو ضبطت نفسك يوماً مستمتعاً بأفلام الكرتون أكثر من أطفالك. كل شيء تمام؟ الحمد لله. سيستغرب الأبناء لو وجدوا والدهم يغني بحماس وبهجة أغنية من فيلم كوكو، أو والدتهم شغوفة بسبونج بوب وتوم أند جيري أكثر منهم، علماً أن الرسوم المتحركة منذ بدايتها لم تكن مخصصة لجمهور الأطفال فقط. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن متعة الكبار والصغار، الرسوم المتحركة. لولا التحريك ما كانت السينما. فمن فكرة تحريك 24 صورة في الثانية الواحدة ولدت السينما. لكن ميلاد الرسوم المتحركة تأخر حتى عام 1900 حين صنع جي ستوارت بلاكتون فيلمه القصير الصامت The Enchanted Drawing عن فنان يرسم شخصية تتحرك وتتفاعل معه، ويبدأ في إنتاج أفلام تمزج بين التحريك والتمثيل. أخذ رسام الكاريكاتير الفرنسي إميل كول خطوة أبعد في عام 1908 حين صنع أول فيلم رسوم متحركة بالكامل، لكنه احتاج إلى 700 رسمة لينجز فيلما مدته دقيقتان فقط. ليتواصل تطور أفلام الرسوم المتحركة ويتضاعف نجاحها لدى الكبار قبل الصغار. لم يكن ميكي ماوس أول شخصية كرتونية تذيع شهرتها في العالم، فيصبح لها دمى وألعاب وساعات يد وتذكارات. سبقه في عام 1919 القط فيليكس، ليظهر بعدها ميكي إلى النور في عام 1928 على يد والت ديزني وأب آيوركس بعد رفض الموزعين لنسختين السابقتين منه. فتح أشهر فأر في العالم الباب لسلسلة من التجارب أسفرت عن ظهور أول فيلم رسوم متحركة طويل، سنو وايت والأقزام السبعة، لتبدأ رحلة من التطور الفني لم تنقطع حتى الآن. Or whence she came, he knows not, nor does he care, for his heart tells him that here's the maid predestined to be his bride. في أربعينيات القرن الماضي عانت شركة ديزني من خسائر فادحة بسبب تأثير الحرب العالمية على توزيع أفلامها في أوروبا. لم تحقق أفلامها التالية لسنو وايت نفس النجاح،
فأصبحت مدينة بملايين الدولارات ومهددة بإشهار إفلاسها. كان لدى والت ديزني 3 مشاريع يتم تطويرها منذ سنوات: سندريلا، أليس إن وندرلاند، and بيتر بان، وكان عليه أن يختار فيلماً واحداً فقط ليراهن عليه، فاختار سندريلا. استغرقت رحلة إنتاج الفيلم سنوات، رسم فيها فريق الفنانين مليون رسمة لكل المشاهد قبل الوصول إلى النسخة النهائية. I say, young lady, wait! كان هناك 3 نسخ من قصة سندريلا، اختار منها ديزني هذه، حيث نجد سندريلا أكثر جرأة مما نعرفه، تتخذ موقفاً صريحاً من أخواتها معلنة رفضها لشكل حياتها. كان اختيار الفيلم صائباً، حيث أعاد الشركة إلى صدارة شباك التذاكر وأنقذها من شبح الإفلاس. ماذا لو كانت الشخصيات الكرتونية حقيقية؟ سؤال عبثي أجاب عنه ببراعة وجدية فيلم Who Framed Roger Rabbit، ليعيد أفلام الرسوم المتحركة إلى لحظة البداية، حيث تلتقي الشخصيات الكرتونية بالممثلين على الشاشة. ويعتمد مخرج الفيلم روبرت زيميكس على رواية بعنوان Who Censored Roger Rabbit. أعجبت الفكرة الجمهور وأقبل على الفيلم، ليحيي نجاحه أفلام الرسوم المتحركة من جديد بعد فترة ركود عانت منها الصناعة في السبعينيات والثمانينيات. Just a couple of miles. I'll drive. But I want to drive. No, I'll drive. I'm the kid. Out of my way, pencil neck. How about this weather, huh? It never rains. وبعد أن كانت شركات السينما بما فيها ديزني تعتبر إنتاج أفلام الرسوم المتحركة مغامرة خطيرة مادياً، تمكن تحالف الأرنب روجر مع المحقق إدي أو الممثل بوب هوسكنز من إنعاش صناعة أفلام الكرتون من جديد. بعد سنوات من احتكار هوليوود لصناعة الرسوم المتحركة، قرر 4 فنانين يابانيين في عام 1985 إنشاء شركة جديدة لصناعة أفلام الكرتون، واختار أشهرهم هاياو ميازاكي اسم استوديو جيبلي للشركة نسبة إلى الرياح القبلية الساخنة في الصحراء، على أمل أن تكون الشركة بمثابة الرياح تغير صناعة الرسوم المتحركة. وقد نال ما تمناه بعد أن قدمت الشركة قصصاً مختلفة مستمدة من كل ما في الثقافة اليابانية من خيال وأساطير. في فيلم Spirited Away قدم ميازاكي وزملائه قصة بسيطة عن فتاة عمرها 10 سنوات تحاول إنقاذ والديها بعد إصابتهما بلعنة. تمت صياغة الحكاية بأسلوب عميق وبإيقاع مختلف عن إيقاع ديزني. احتفى النقاد حول العالم بالفيلم، وكتب دراسات كثيرة في تفسير مضمونه أشارت إلى تحول والدي الفتاة إلى خنازير يرمز إلى ما أصاب المجتمع الياباني من نهم الاستهلاك بعد تحوله للرأسمالية ونسيان أصوله الثقافية والروحية، وأن الفيلم في الحقيقة يحكي عن الصراع بين التقاليد والتحديث في اليابان. توج الفيلم نجاح شركة جيبلي،
وأثبت حرصها على إنتاج الأفلام بالرسوم اليدوية في ظل زحف الكمبيوتر على الصناعة، ليحقق الفيلم أعلى الإيرادات في اليابان ويحصل على جائزة الدب الذهبي في برلين وجائزة الأوسكار لأفضل فيلم غير ناطق بالإنجليزية. وتوالت بعدها الكثير من أفلام الرسوم المتحركة التي تتناول قصصاً مختلفة وعميقة لا تعترف بالتيمات الجامدة ولا تفضل النهايات السعيدة. つまらない誓いを立てちまったもんだよ。 أولى والت ديزني اهتماماً كبيراً بالأغاني في أفلامه، ولذلك كان نجاح أغنيات أفلام الرسوم المتحركة يفوق أحياناً نجاح الأفلام الغنائية نفسها. باع ألبوم أغاني فيلم The Lion King 15 مليون نسخة ليحتل المركز العاشر في قائمة أفضل مبيعات أغاني الأفلام في التاريخ. أما فيلم فروزن فقد تم سماع ألبوم أغانيه أكثر من 3 مليارات مرة ليحتل المركز الثالث في القائمة. يليه فيلم موانا في المركز الرابع ب2 مليار ونصف مرة استماع. ووجدت أغاني أفلام الرسوم المتحركة طريقها مراراً إلى قائمة الأفلام الحائزة والمرشحة لجوائز أوسكار أفضل أغنية، من سندريلا وبينوكيو إلى فروزن وكوكو وغيرها. هبقى أعظم قرد في الدنيا. وأنا متأكدة. أسرار الحياة عيشها بحكمة وانتباه، ويا الأيام تتحرك قدام. يا ما حتشوف يا ما حتلاقي أسئلة حتدور حواليك. محاولات العرب في إنتاج أفلام الكرتون بدأت مبكرة بعد 8 سنين من ظهور شخصية ميكي ماوس على يد عائلة يهودية هاجرت من يافا إلى الإسكندرية بحثاً عن الاستقرار. الأب نحو صاحب ورشة لصناعة الأثاث بهرته مشاهدة أفلام فيليكس ذا كات وميكي ماوس، فبدأ رحلة جمع التمويل لعمل فيلم عربي أول. لكن محاولاته في إقناع الممولين بما فيهم طلعت حرب باءت بالفشل طيلة 6 سنين، حتى أثمرت عن إنتاج فيلم ما فيش فايدة من بطولة شخصية ستنال شهرة ميكي ماوس في الأفلام في مصر، شخصية اسمها مشمش أفندي. أحب الجمهور مشمش أفندي بعد مشاهدة ما فيش فايدة في فبراير 36، رغم أن مدة الفيلم لم تتجاوز 8 دقائق ونصف، ليعاود مشمش أفندي الظهور في أفلام قصيرة بعضها روائي كوميدي وبعضها إعلاني، مثل إعلان سر السعادة، حيث تغسل فلاحتان ملابسهما في مياه النيل، فيخرج عليهما تمساح ينتقدهما لأنهما لم تقذفا بصابونة صن لايت. يعني إذا كنت رمتيني بحتة صابون صن لايت مش كان أحسن؟ أنا عندي، لكن ما أقدرش أستغنى عنها عشان أرميها لك. أنت بنت عقلة. لكن تمساحاً أشد افتراساً قرر استغلال مشمش أفندي، وهو الاحتلال الإنجليزي الذي أنتجت سلطاته فيلم الدفاع الوطني لتعبئة المصريين لخوض الحرب مع الإنجليز ضد دول المحور. بعدها تم إنتاج فيلم مفيش مخ لصالح النادي الملكي للسيارات عن استخدام كلاكسات السيارات بشكل مزعج، ليصل عدد أفلام مشمش أفندي إلى 30 فيلماً تقريباً. ظهرت في بعضها شخصيات حقيقية مثل المغنية صباح والراقصة تحية كاريوكا. لكن تجربة أفلام الكرتون العربية بعد نحوم وأبنائه الإخوة فرانكل لم تستمر، لأنها لم تستطع مجاراة الإنتاجات الأجنبية في كثافتها وجودتها، ليستسهل أصحاب السينما عرض أفلام الكرتون الأجنبية المدبلجة بأصوات عربية، ويقتصر الإنتاج العربي على الإعلانات من حين لآخر، إلى أن ظهرت أفلام رسوم متحركة في أكثر من دولة عربية. أفلام مثل محمد الفاتح، استخلفني الله على ولايتكم، فإن أخطأت فقوموني وإن أصبت فأطيعوني. طارق بن زياد، الأرض تزغرد حين
ترى بطل الإسلام بها عبر. أسد عين جالوت. عند مدخل القرية، ونحب أن نبين لكم أن انضمامكم لنا سيقوي جيش الجهاد. فارس الأندلس. أيها المجاهدون، بفضل الله تعرض الإسبان اليوم لهزيمة كبيرة بعد أن أسرنا رجالهم وحصلنا على مؤونتهم وأقواتهم. جرة، حكاية من الشرق. كدنا ننساك. هيا هيا اصعد. عودة أحمد. أنا خائف على ابنك أحمد يا أبا أحمد. وبطل ورسالة. حمود، خلنا نشوف شو السالفة ونرجع. أبوي ماما مخلينا. أقول لك امش معاي. أقول لك لا. ثم حدثت نقلة كبيرة في عالم الرسوم المتحركة العربية مع فيلم بلال. أول فيلم رسوم متحركة عربي ثلاثي الأبعاد، لكنه كان ناطقاً بالإنجليزية على أمل التوجه لجمهور أوسع حول العالم. يلاحظ أن غالبية أفلام الكرتون العربية تاريخية ويظهر فيها الجانب الديني بقوة، ربما لتجاوز معوقات إنتاج أفلام عن الصحابة، ولكن مع ذلك لم تكن المهمة سهلة، مثلما رأينا في فيلم الفارس والأميرة الذي كتبه وأخرجه السيناريست الشهير بشير الديك، شارك في بطولته محمد هنيدي ودنيا سمير غانم وعبلة كامل، ليتم عرض الفيلم بعد مشوار طويل وشاق، ولكن أن تأتي متأخراً خير من أن لا تأتي أبداً. أنا جيت. أحياناً أن لا تأتي أبداً خير من أن تأتي متأخراً. الحين قمت تغير المثل؟ تبي تستفرد بالكاميرا علشان تكمل تشويه سمعة الأمة العربية السينمائية؟ أنا؟ لا، جدتي. أنا سامعك بإذني وأنت تقول إن إحنا متخلفين في إنتاج الرسوم المتحركة. لو سمحت، أنا قلت متأخرين بالنسبة لباقي العالم، ما قلتش متخلفين. عندي شغل. عندي شغل؟ الحين عرفت الشغل؟ وينك نسيت تجربة مسلسل بكار اللي كسر الدنيا قبل 20 سنة، وبعدها جاء سوبر هنيدي وبسنت ودياسطي والقبطان عزوز، كله نسيتهم؟ طبعاً ما يهمونك، أنت اللي يهمك سنو وايت وبوكاهانتس. أنا بتكلم عن السينما، دول كلهم تلفزيون. سينما ولا تلفزيون؟ ترى كلها رسوم متحركة. وبعدين أنا أقول روح تابع برنامج مسامير ومسلسل يا عرب، بعدين تكلم. هذه البرامج والمسلسلات اللي يفتخر فيها كل عربي. نعم، أنا بتفرج عليها ومتابعها وبفتخر فيها، بس أنا بتكلم عن السينما. الحمد لله إن جيت في الوقت المناسب علشان أكشفك على حقيقتك. طلع عندك حسابات تبي تصفيها مع بكار وسوبر هنيدي. هي يا عاشق بوكاهانتس يا الرقيق. اسمي حسين حيدر، مخرج رسوم متحركة. الرسوم المتحركة هي شغفي. من أنا وصغير كنت أحب أشوف الكرتون، ودائما كان عندي تساؤل أن شلون يسوون هالرسوم هذه. شوي مراحل بمر فيها الفيلم الأنيميشن من وقت ما بيكون فكرة براسك لحديت ما بيصير فيلم نهائي موجود عندك. طبعاً أهم شيء في الأفلام هي الفكرة. من بعد ما نطور الفكرة ونشتغل على الفكرة ونجهزها وتكون جاهزة، نبتدي نشتغل على الشخصيات. ناخذ هذا المشروع مثال، فكرتنا عن مخلوق فضائي ما طوف ولا كأس عالم، كل مرة يجي الأرض عشان يحضر كأس العالم. لازم نرسمها أكثر من اللي هو فرونت، الثري كوارتر، سايد وباك، على أساس أن جهات مختلفة، على أساس أن مثلا إذا مثلا الكاميرا تكون سايد شلون بيكون شكله، إذا قاعد يضحك شلون بيضحك، إذا معصب شلون يعصب، حواجبه شلون. والشخصيات الثانية طورنا فيها بعد الشخصيات اللي راح تكون مع الالين. فبناء على الملامح يكون الرسم. مثلا هذا من شكله يبين أنه يحب الأكل، صح، خواف. أما مثلا هذا يبين أنه لا كول، جيك، يحب التكنولوجيا مثلا. بعد كتابة السيناريو نروح على الستوري بورد أو يسمونها القصة المصورة. نبتدي في رسم الصور مبسطة تكون. بعدين المرحلة اللي بعدها تكون الأنيماتكس، وهي أن الصور هذه المتحركة، الصور الثابتة تكون مثل فيديو مع التايمينج مع الأصوات. بعد هالمراحل كلها نطلع في المنتج النهائي. ما عليك أشوفه برو، خليك سيدة أتشوفه إيه هناك. شباب
تشوفون اللي اشوفه؟ شايفه يا ولد شايفه. هي شو تسوي؟ ارحبوا يا متابعين بالسناب، خذ الجديد الحصري مني على طرح اليوم. الله الله اشهد اني نقوشي ما به كلام وشيل. شباب هاي يتحرك. اخرج شد. في السنوات الأولى لصناعة الرسوم المتحركة كان من الصعب رسم حركات الشخصيات بانسيابية تقنع المشاهد، لذلك بحث المخرجون عن حلول إنتاج حركة أكثر واقعية. أثناء العمل على سنو وايت والأقزام السبعة اقترح أحد صناع الفيلم أن تكون حركات القزم دوبي مشابهة في أحد المشاهد لحركات هزلية يقوم بها الممثل إيدي كولينز، وبالفعل ذهب الرسامون إلى المسرح لمشاهدته ليتغير كل شيء بعدها. تأثر الرسامون بأداء إيدي ووصفوه بأنه منجم ذهب، ودعوه إلى استوديوهات ديزني لتصوير حركاته ليتمكنوا من مشاهدتها مرارا وتكرارا، وبعدها استضافوا ممثلين آخرين ليصوروا قيامهم بحركات وتعبيرات بقية الأقزام، وابتكر والت ديزني طريقة تسمح له بطباعة كل فريم من لقطات أداء الممثلين في صورة منفصلة بحجم ورق الرسم. كانت النتيجة مذهلة، لأن الصور أتاحت للرسامين رؤية تفاصيل دقيقة لحركة الجسم البشري لا تلاحظها العين المجردة، ولذلك قرر والت ديزني التوسع في التجربة. في عام 1948 اختار ديزني الممثلة هيلين ستانلي لتقدم الأداء الحي لشخصية سندريلا وتكون مرجعاً لرسم الشخصية يعتمد عليه رسامو الشركة. ساهمت التجربة في حل أزمة ديزني المالية وتقليل تكلفة الإنتاج، حيث تم تصوير الفيلم بالكامل أولاً باستخدام ممثلين حقيقيين، ثم تم رسمه وتحريكه ما عدا الجزء الخاص بالحيوانات، حيث تم فيه الاعتماد على خيال الرسامين فقط بعد دراسة حركة الحيوان. منذ تلك التجربة تطور ما يعرف باللايف أكشن، حيث يتم تصوير ممثلين حقيقيين وهم يؤدون مشاهد الرسوم المتحركة، ليتم استخدام حركاتهم وتعبيرات وجوههم كمرجع للرسامين للوصول إلى دقة أكبر في رسم حركات معقدة لا يمكن للرسام التقاطها. رغم أن البعض انتقد تلك الطريقة لأنها تحد من خيال الرسامين وتلزمهم بزوايا تصوير معينة، إلا أن شهية المنتجين فتحت للاستفادة من تقنيات الكمبيوتر والجرافيك بهدف المزيد من الإبهار، مما أثر بشكل كبير على الكثير من فناني الرسوم المتحركة. لكن ذلك لم يغير في أهم حقيقة سينمائية، أن كل شيء يبدأ في خيال الكاتب، ولذلك لن تستطيع أجمل رسوم الدنيا أن تنقذ قصة رديئة من الفشل. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما، إلى اللقاء. ملفات موجودة؟ والله أعتقد موجودة. تسوي لي نسخة؟